السلام عليكم، معكم محمود. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ما يهدي الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له بإذن الله. ثم أما بعد، الموضوع اللي بنتكلم فيه النهارده مش هيكون سعيد قوي، ولكن هو شرح للموقف. ما أعتقدش إن في حد هيشرحه لك بالشكل ده أو شرحه لك بالشكل ده قبل كده. لا أدعي الانفراد، ولكن دي أفكار متجمعة من كتاب دوليين محايدين، يعني ما لهمش unbiased نقدر نقول، مع ان معظمهم امريكانز يعني. المهم، هي الفكره كلها ان زي ما احنا عارفين تاريخيا، اللي بيقرا تاريخ كويس بالذات اللي بيقرا الملفات التي فتحت بعد الحرب العالميه الثانيه، بالذات الملفات الخاصه ببريطانيا وامريكا، حاجات خاصة مثلا بالسي اي اي والطابور الخامس. العمليات اللي كانوا بيعملوها، مين اللي كان بيتفق معاهم، بتستشف الاستراتيجية بتاعتهم كانت ايه. يقول لك بعتنا وزير الخارجية يعمل كذا، وفي نفس الوقت بعتنا مش عارف ايه يتفق مع الطرف التاني على حاجة معينة، ونقول له لا، انت هتعمل كذا، زي ما عملوا حتى ايه. يعني السياسة العالمية كلها ماشية كده، مش بس امريكا، ولكن كل بلد بيبقى ليها، يعني الدول الكبرى بتتعامل مع الطرفين المتناحرين او المتصارعين، وبعد كده بتتم الموائمات مع ده ومع ده، بيقولوا ده اتنازل شويه وانت امتص الضربه، ويعني حاجات كده. انا بتكلم النهارده على الحرب الاوكرانيه بوضوح يعني، وان ازاي ان روسيا تعتبر مستدرجه في خطوات هذه الحرب، مش في الحرب نفسها. الحرب نفسها في نيه ليها، او السيطره على اوكرانيا في نيه ليها، وامريكا عندها خبر، وعده دول اخرى معلومات عندها استخباراتيه وضحت يعني الكلام اللي قالوه بعد بداية الحرب مش لا يوحي بأن الناس دي اتفاجئت، لا هم عارفين كويس، وحتى أمريكا حددت موعد الضرب. حاجات كتيرة تدل على أن كان عندهم معلومة مسبقة، غير التصريحات الصحفية اللي بتبقى أحيانا ما لا تنفى من الجهات الرسمية معناها أن هي حقيقة. المهم، نخش في الخطوات. هما كام خطوة؟ 10 نقط هنتكلم فيهم النهاردة. 11 نقطة مش 10. المهم، الخطوات دي جمعتها من عدة مصادر، وبالإضافة للتاتش بتاعي بقى ان انا فهمي لكل نقطة، فهمي نظمي عشان افهمك بفهمي انا النقط دي ايه، على اساس ان انا عايش في روسيا ومتابع الوضع من فترة طويلة، وقارئ جيد للتاريخ الامريكي في الحروب او استراتيجية امريكا في ادارة المعارك يعني. فالتاريخ بيعيد نفسه، يعني بتبقى سياسة البلد ثابتة في كل حاجة. الاتحاد السوفيتي مثلا ما كان بيخش في أفريكا يسبورت بعض أو يدعم بعض الجيوش أو بعض الدول أو بعض الأنظمة ضد حاجات تانية، بنفس الطريقة بيتعامل مع طرف واحد، دي سياسته، دي دماغه. بينما أمريكا بتحاول تتكلم مع الطرفين، وبتكلم طرف ثالث بيبقى ليها كده، بتحب تحيط بالفكرة كلها، وأحيانا الحليف بتاعها تسيبه يتغلب لطرف الحليف الجديد اللي هي شايفه ان هو اقدر بان هو يكون رجلها في المنطقه. ما علينا، نمشي في اول نقطه. اتاك اون تايم، يعني الهجوم في الوقت اللي تحدده امريكا. امريكا استدرجت روسيا، او مش استدرجت، ضغطت عليها وبالاخبار، بالميديا، اللي هو هيهجموا يوم كذا الساعه كذا، فروسيا تقول لا لا ما هجمناش او مش هنهجم، فيغيروا ميعاد الهجوم. وامريكا عارفه، فامريكا زي ما تقول ايه، دفعت موعد المعركه الى تقريبا المنطقه الامنه او القرب الوقت الامن، لان تقريبا امريكا ما كانتش عايزه الهجوم في الوقت ده، كانت عايزاها بعدها بشويه، ولكن هي حاولت تدفع روسيا دفعا لتعديل هذا الموعد بقدر الامكان، لسبب استراتيجي، لسبب في ارض مسرح العمليات او ارض المعركه، فيها حاجه معينه كان التاخير في صالح امريكا، ولكن تقريبا هي امريكا استطاعت انها تدفع الموعد للامام قدر الامكان، بطريقه تحط موعد البدء الهجوم في المنطقه الامنه. ده اول نقطه. فتقريبا نجحت بنسبه كبيره، يعني مش بنسبه 100%. وروسيا شايفه ان هي استبقت، ان هي ما استدرجتش للاخر،
ومعرفش بقى الجهات الروسية مدركة للاستدراج ده ولا لا. تاني نقطة ان الحرب اما جت في التوقيت اللي امريكا مش عايزاه قوي، او هو افضل من الموعد الاصلي، افضل لامريكا من الموعد الاصلي اللي كان محدد من الجانب الروسي. فالمعركه في البدايه كانت اوت اوف اوردر بالنسبه للجانب الامريكي، وتركت اوكرانيا وحيده تقريبا تتلقى الضربه الاولى والثانيه والثالثه. فامريكا ما يهمهاش اوكرانيا من الاخر، يعني هو روسيا واوكرانيا بالنسبه لامريكا هي حاجه واحده، شعب واحد ودماغ واحده، فما تلزمناش على المدى الطويل. مش حالفنا، عمرهم ما يبقوا حالفنا او حلفائنا، والدليل اهو على المدى الطويل ما بيقدروش انهم يدعموهم بشكل كبير. اما المعركه كانت اوت اوف اوردر، الاوكران اتعاملوا او يعني تعاملوا بالموجود، باللي اتيح ليهم من قبل المعركه، والمعلومات الاستخباراتيه اللي ممكن تكون امريكا او دول اخرى مدتها بيها، وبالاسلحه الموجوده. فكان في تحطيم كتير وسيطره كبيره في اماكن كتيره، وكانت روسيا بتحاول تاخد المبادره علشان النقطه دي، علشان يبقى في بردك او فوضى، يقدروا ان هم يسيطروا على اكبر ارض ممكن. واستموت الاوكران في هذه المرحله لحد ما يجي زي بتقول ايه البيك بوينت، او النقطه بتاعه البيفوت اللي يلتقي فيها وعدهم او وعد الامريكان بدعمهم في حاله انهم صمدوا، وفي نفس الوقت عدم قدره الروس ان هم يعملوا اهداف معين او يحققوا اهداف معين. فكان استماتتهم على العاصمه بشكل كبير. فاول 5-6 ليالي كان في صمود وهبوط في اماكن اخرى، ولكن الصمود كان في المدن الرئيسيه. نيجي دي كانت النقطه اللي هي الاوت اوف اوردر، ان الدنيا كانت خارج سيطره الكل. روسيا كانت واخده المبادره كامله رغم ان الموعد مش مناسبها قوي، بعض الاخطاء، بعض عدم الترتيب، عدم التنظيم في بعض الاماكن، ولكن كان المبادره لروسيا بالكامل. وكان الموضوع اوت اوف اوردر بالنسبه لاوروبا. امريكا هي صاحبه اللي هي اللي بتدير اللعبه، يعني وهي اللي بتقول لاوروبا او الدول الاوروبيه تعمل ايه. واوكرانيا طبعا بطبيعه الحال، اوكرانيا اعتمدت بشكل كبير على معلوماتها عن الطرف الروسي. النقطه الثالثه هي البين ميكنج، ان انا اعمل لك الم، ان انت خلاص يعني كروسيا لم تنجح في ال5-6 ليالي الاول، فنبتدي نتدخل كامريكا ان انا اعمل لك بين، الم. فبدات العقوبات، وبدات مد اوكرانيا بالمدافع المحموله. نيجي للنقطه الرابعه اللي هو التهديد، الثريت والليميتيشن، ان انا اعمل لك تهديدات، انا كامريكا اصدر لك تهديدات معينه، ان انا في سلاح معين او طيارات معينه هديها لاوكرانيا، ان مش عارف في دوله ايه هتخش الناتو، ولا ان دي تهديد يعني متقدم شويه. كان في المرحله الاولى العقوبات، تجميد الاموال، حاجات كتير، وتهديد باهداف داخل روسيا، الضرب جوه روسيا. فكان جراء ذلك انسحاب الجيش الروسي من كييف ومن تشيرنيغيف ومن اماكن كتير، وتركيزه على منطقه الدنباس. وهو ده الليميتيشن، اللي هو امريكا تقول لك اعمل اللي انت عايزه بس باشارات كده وايماءات، اللي هو اعمل اللي انت عايزه بس بلاش الحتت دي نار، تهديد، ليميتيشن. فالجانب الروسي معرفش بقى، فاهم اكيد في تفاهمات، يعني متفاهم النقطه دي، وان في ليميتيشنز ملتزمين بيها ولا لا. وفتح جبهات او اصطناع ان في جبهه جديده مفتوحه، سواء بقى بولندا، ليتوانيا، فنلندا، الحاجات دي، ده حاجه متقدمه علشان يخلوا الامر اندر كنترول. ان انا افتح عليك اكتر من جبهه واشتت تركيزك، فيقوم ادائك يضعف او يتباطأ لحد ما انا امريكا اقدر احط كل حاجه اندر كنترول. اللي هو زي ما قلت لكم، اوكرانيا ما تفرقش مع امريكا، ولكن اللي يفرق معاهم هو روسيا. عايزين يضايقوا روسيا. على فكره دي حلقه اولى، في حلقه تانية ان شاء الله استكمالا النقط دي، لانها كتيره جدا وتكفيش حلقه واحده. بعد ما بقى الموضوع اندر كنترول بالنسبه لامريكا، دخلت على اللونج ران جيم، مرحله اللونج ران جيم، اللي هو احنا عايزين نطيل المعركه. هل عشان نصرف كتير كأمريكا؟ لا، علشان روسيا تصرف كتير، عشان أوروبا برضو تنشغل وتبقى تحت طوعي كتير مدة طويلة.
يبقى احتياجهم لحاجات أساسية روسيا هتحرمها منهم، أنا اللي أمريكا هجيبها لهم. إعادة السيطرة على أوروبا هو مغزى من أو هدف من أهداف الأمريكية في هذه المعركة. وكل ما تطول كل ما يكون سيطرتها